In these dark cells, where no light is seen and only screams of pain are heard, souls become mere numbers, silently counted. Here, in Syria, under Assad's rule, prisons became cemeteries for the living, bearing witness to a legacy of repression and pain. A story of a nation whose citizens demanded freedom, ripped by the regime's brutality. Daraya, a town that echoed the slogans of freedom and dignity, like many other Syrian cities, was not spared the regime's brutality. The beginning was peaceful protests, but the response was bullets and massacres. In one day, the streets turned to killing grounds, with hundreds of women, children, and young people perishing. Daraya stands as a witness to one of the early massacres that pushed the revolution on a new path. بالرغم من سلمية الثورة اللي كانت عم تنادي بمطالب محقة هي الحرية والعدالة وعدم الظلم، قام النظام بحملة هوجاء جاب فيها شبيحته وجاب فيها عناصر من الجيش واقتحم مدينة دارية. خلال هذا الاقتحام ساوى مجزرة من أكبر المجازر اللي صارت بسوريا. بهاي المجزرة الموثق فيها أكثر من 700 شخص قتل، عدا عن المفقودين والمعتقلين ولليوم نحن فينا نضمهم لهن شهداء بنفس المجزرة. عدد المجزرة الفعلي اللي تم دفنه هون بدارية هو 700 شخص، لكن عدد المفقودين كان جدا كبير. وقت النظام بعد ما قتل هاي الناس كان يستخدم أسلوب ما حدا استخدمه أبدا. كان يدخل على عائلة يجمع نسوانه وأطفاله بطرف ويجمع الرجال بطرف ويقتل الاثنين بشكل كامل، ما يخلي حدا أبدا. كان عم يحاول يمسح أي دليل لحتى بعدين، ما يخلي أي أثر إنه بهذا المكان اللي نحن اليوم عم نصور فيه، هذا المكان صار فيه مجزرة. هاي البنايات اللي خلفه قتل فيها ناس، عائلات كاملة، أطفال كان عندها أحلام، رجال كان عندها أحلام عم تبني حياتها، تم قتلها بتهمة شو؟ بدون تهمة. بلشت المجزرة، اجوا جماعة من هون واجوا جماعة من هنا، جيش، وفي منهم لابسين أسود مثل السترة هاي اللي معك، وحاطين سيف شطلين، وبلشوا تدبيح أول بأول. قناصات حطوا على هديك البناي وقناص على هاي البناي، وبلشوا طرق بالعالم، مين ما اجا يطرقوا. اجت سيارة محملة عساكر، بس مو مبينين العساكر، حاطين بحث بظهر السيارة سقفينها وعاملين طوق، وفاتوا من هذا الجنب. اللي يشوفوه على الطريق دخل ما دخل سيارة غيره غيراته بلشوا طرق فيه رشاشات معه يقتلوه. بعدين فاتوا هون في مستودع خشب، هنا في مستودع خشب حرقوه. بقت الجيران طلعوا ليشوفوا، قاموا بلشوا الطخ فيهم، زربوهم بيت، هذا البيت اللي مهبط هذا اللي وراك، حطوهم كله شيء 14 15 واحد بالحمام ووسوهم. انا طلعت من الدار متخفي، يعني متخبي بالمحلات. المحلات لهم ابواب لجوا لعندي على الدار، فطلعت صرت اتنوى منوى. ضربوا واحد هون بالسيارة جاي هيك، ضربوا واحد على البسكليت جاي من هذا الجنب، كمان وصل لهون رشوه. اللي تبع السيارة بلش صرخ دخل الله. تم للظهر تقريبا وهو عم يصيح
ما في حدا يشيله. واللي طلعت أنا طلعت هيك طلعت من الباب، من باب الخارجي صاير بالدخل بيتي الباب، طلعت عملت هيك لقيتهم محملين جايين هالجاي هاي، لمحني يمين اللي على الرشاش فوق القناص، فضرب قذيفة رش طلقات اجوا بجنب العضاضة فوق راسي تمام، وما هربت انا لجوا. فنزلت منهم جماعة فاتوا هيك وبلشوا قواس على عماها وتكسير ابواب، فانا هربت طلعت من قفا الدار وتميت رايح على ناحية مغرب. رجعت بعد شوي دوري مباشرة، جيت لقيت العالم كله مسطحة هون. في معنا واحد الله يرحمه ويعوضه الجنة كان يشيل هالعالم ويخسلها هون، كان في هون جنيني شغل غطاس، وفي كان مصنع كبير خزان كبير مي، صرنا نرش بهالبربيش العالم ونلفهم بقماش وحفرنا هاي المطرح هيك كلياتها من هون من أول للآخر. بشار الأسد ونظامه الجائر خلال 13 سنة من خلال الثورة كان عنوانه الأساسي هو القتل، والقتل يحتاج لمكان للإخفاء، فكانت المقابر الجماعية هي العنوان الرئيسي اللي ممكن يتصنف فيها بشار الأسد هو وحزبه وأعوانه. Not far from Daraya, the neighborhood of Al Tadamon stands as a harrowing symbol of the regime's inhumanity. Here, bodies were callously discarded into a mass grave and set ablaze. Atrocities brazenly documented by conscienceless perpetrators. These actions were part of a calculated campaign to erase identities and extinguish all traces of existence. هاي المنطقة كل الحواجز اللي كانوا هي كلها مستلمة الدفاع الوطني والأمن العسكري، فهنا كان يخطفوا الناس من الحواجز ويجيبوها لهون. التركمان هذا الحي مقابلك بالطرف الثاني، هذا الحي كله للتركمان. بأثناء الأزمة يعني أثناء الثورة طبعا هن طلعوا ضد النظام الفاسد، فاعتقلوا كلياتهم الشباب. ما والناس اللي تبقوا أهاليهم تم خطفهم وزجهم يعني واخذهم على هالحفر وقتلهم هون. يعني أنا من أولاد خالي أولاد عمتي بحدود 35 شخص، 4-5 عائلات. After executing the civilians, many of them children under 18, the regime burned their bodies in a calculated attempt to erase all traces of this unspeakable atrocity. These crimes transcended mere killing. They were a deliberate strategy to obliterate evidence and silence the truth. In Tadamon, the massacres formed a chilling chapter of ethnic cleansing, where victims were discarded into mass graves and set ablaze, leaving behind only ashes to mask the horrors. إن كل يوم خميس كان يفوتوا دواليب من هون. كل يوم خميس كان يفوتوا دواليب. ورائحة الجثث كانت تطلع من يوم الجمعة الصبح، رائحة الجثث توصل للأخير، للناس كلها كانت تشم رائحة الجسد. فعندنا بس مشان يخفوا آثار الجريمة دواليب تحت ودواليب فوق وبيحرقوا الدواليب، وهي آثار الحرق هذا واضح يعني هون، والأعظام موجودة يعني دليل. هلا إذا بيحفروا هون راح يلاقوا الأعظام كثيرة هون بهالمنطقة. هي الحفرة الأساسية. يوم طلعت الفيديو حاولوا هن إنه يخفوا الآثار وبالتالي يعملوا بهذا الشكل. With the ongoing cycle of violence and armed conflict in Syria, civilians were never safe from the brutal machinery of oppression. Despite many people trying to distance themselves from the conflict, they became victims of systematic violations. A joint report by Human Rights Watch and Amnesty International, published in 2022,
called for UN member states to establish an independent international body to track and identify the forcibly disappeared since the Syrian revolution began. The report highlights that the Assad regime holds primary responsibility for cases of enforced disappearances, which often end in the detainees' deaths or extrajudicial executions. In Syrian prisons, the daily visitor was death. Mass executions were only part of the horror. Methods of torture were constantly devised to break both the bodies and spirits of detainees. Behind every wall, there was a story of pain, a tale of someone tortured or disappeared, never to return. Raghid al-Tatari, a former Syrian military pilot, endured a harrowing term in the regime's prisons for over 40 years. In February 1982, during Hafez al-Assad's assault on Hama, a massacre that claimed the lives of approximately 40,000 civilians, Raghid disobeyed the orders to bomb the city. Alongside other pilots, he fled to Jordan. The Syrian regime, however, pressured Raghid by targeting his family, forcing him to return to Syria, where he was captured and imprisoned. Raghid spent 15 years in detention, completely cut off from his family, who only learned he was alive after years of uncertainty. During his imprisonment, Raghid was transferred between multiple prisons, starting with the infamous Tadmor prison. There, he witnessed countless executions and unspeakable torture. Today, Raghid al-Tatari stands as a witness to the brutality and oppression inflicted upon thousands of detainees in Syrian regime prisons. بالتعذيب بيموت كتير من الناس من ضرب القاسي، وما في أي مشكلة، يعني ما بيتحاسب لقتله، يعني شيء طبيعي صار الموت، ما بيسلم شو يعني. في عنا كمان الإعدامات. كان الإعدامات يجوا يلموا من الباحات كلها. السجين اللي بيروح على الإعدام كان بربطوا إيديه من ورا بشيء مطاطي هيك بس مثل كلبشة يعني، وبيشدوها ما بتعرف، فكاي استعمال لمرة واحدة، وبيطمشوا له عيونه وبيسدوا له تمه بلاسر هي حتى ما يكبر، عرفت شلون؟ وبيروح على الإعدام. كان يعدموا كل 100-150 واحد فرد لحظة، وقت يموتوا يلحشوهم بالسيارة ويحطوهم بمنطقة اسمها وادي عويضة بتدمر، مقابر جماعية، يعني مقابر جماعية بالمئات، بيلحشوهم ولا كأنه في شيء. التعذيب فوق الخيال، يعني التعذيب يعني إذا بتجيب وحش بيموت من التعذيب. يعني نحن هنيك شفنا إنه الإنسان أكثر صمود من الوحش، يعني بتحمل آلام أكثر من الوحش. أنا هلا مكسور ضلعين أنا بصدري وبرجلي في ردود وهيك، يعني على شلون من التعذيب. أشكال التعذيب أنا بستغرب فيها منين جايبينها، يعني أساليب مدروسة مو أساليب يعني عادية. Raghid recounted how members of the Syrian regime took pleasure in humiliating and torturing detainees. Their cruel and inhumane practices were designed to break the prisoners' spirits. في أحد طرق التعذيب بالمحكمة، كان سليمان الخطيب دخل عنده أب و3 أولاد وشغلتهم تافهة، يعني مثل هاي الشغلات. بالأخير شوف ما أصعب هالموقف، قال لهم بدي أعدم واحد منكم، نقوا واحد انتو. يعني شوف، يعني مو هو ستاف مشان يحطهم موقف نفسي صعب. بتم يعني مين بده يختار انه هاد ولا هاد، عرفت شلون؟ بعدين قرروا على واحد ونعدم. يعني بقى هل أساليب كانت نفسية كتير. The harsh treatment extended beyond the detainees to their families, who endured emotional and physical hardships while trying to visit their loved ones. مثلا أنا والدتي، مثلا أحد الزيارات، والدتي عمرها كان قريب 90 سنة، كانت تدخل السيارة لجوا
ويصير ويطلع. بعدين منعوا السيارات تدخل لجوا، صارت توقف السيارات على بعد 2 كيلومتر، بعيد 2 كيلومتر، مو على الباب الرئيسي، على الباب الخارجي اللي بعيد عن السجن. هيك بتوقف السيارات الزيارات، في ميكرو بيجيبون على الزيارة، وقت بيخلصوا الزيارة الميكرو بيرجعون. المهم يوم من الأيام جاي والدتي وهيك قبل ما تخلص الزيارة والميكرو راح على بكير. طيب قلنا له يعني يعني عمرها 90 سنة ما بتمشي المسافة يعني. قال لا والله ما في مشكلة. طب قلنا له في سيارة يعني انتوا اللي خالفتوا يعني رحتوا. قال ما هلا هيك انا شفت والدتي عم تمشي هيك وندش وتمر جنبهم سيارات المرسيدس، يعني ما فيهم شعور ولا احساس. Among the countless detainees was Mohammed Hatem, who was imprisoned in Saydnaya prison in 2019 for joining the Free Syrian Army in their fight against the Assad regime. Despite his commitment to defending the Syrian people's freedom and dignity, Mohammed, like many others, endured brutal torture and inhumane conditions during his detention. يعني على أصغر المثال تطلع لتاخذ حبة دواء، أنت وحظك يا بتاخذ حبة الدواء وبتفوت عايش، يا بتاخذ حبة الدواء وبتفوت ميت. هي وسيلة من وسائل التعذيب. وفي ناس تروح على المشفى بحجة إنه للتحكيم، يروحوا ليحكمون يرجعوا ميتين. تعرضنا لمآسي كتير، وتعرضنا لأوجاع كتير، وتعرضنا لإهانات كتير، وتعرضنا لمسبات كتير. In his testimony, Mohammed Hatem recounts a harrowing incident involving the death of his friend, Mohammed Najib Dumani, who was suffering from tuberculosis. The doctor meant to treat him turned into an agent of death, savagely beating him until he succumbed to his injuries. صرت طلعوا على الدكتور منشان يتعالج. أنا كنت هنيك رئيس مهجع، كان هنيك رئيس مهجع مو بكيفي، يعني كانوا يحطوا رئيس المهجع غصبا عنه، وهنيك رئيس مهجع مو إنه رئيس مهجع، هنيك رئيس المهجع محطوط بس لياكل قتل، لياكل ضرب. طالعناه على الجولة منشان على أساس يعطيه دواء، ففكروا إنه عم يكذب، إنه مش مريض. قام حطه بالأرض وبلش رفس فيه، تم يرفسوا على كلوي لحد ما فقد الوعي. وشو قال لي هنيك ما في كلمة رئيس مهجع، كان إن هنيك تعيا المهجع. فسحبت، قال لي تعا اسحب لجوا، سحبناه لجوا ودمه سايح بالأرض. وشو قال لي جيب شقفة مساح دبس البندورة، يعني بيستكتروا علينا إنه يقولوا هذا دمنا، تعا مساح دبس البندورة. فوت زميلي لجوا وسكر الباب وراح. بعد ساعات رجع هددني. شو قال لي إذا بتقول إنه أنا اللي ضربته ترى راح تكون بحد منه وبحد زميلك متسطح. فهلأ شو ما سألوك بتقول إنه راح على المشفى وأخذ دواء كامل وتعالج. وجا الدكتور الشرعي فحصه. وشو سألني؟ قال لي حدا ضربه؟ أنا طبعا ما بسترجي أقول للدكتور إنه حدا ضربه. قلت له لا دكتور، فقنا الصبح لقيناه ميت. قام شو قالنا؟ يلا جيبوا 2 ويحملوا هالفطيسة لتحت. حطيناه على البطانية ونزلناه، رغم إنه ميت لحنا وعم ننزله كسروه من القتل، ما خلوا لا عظمة بجسمه ما مكسورة. In the women's prisons, the situation was equally harrowing. Rasha, detained with her husband and sister over a minor financial transaction, endured both psychological and physical torture. Her husband, however, did not survive the ordeal. نزل زوجي يجيب أغراض من تحت، يجيب مبلغ مالي من شخص مشان نصرفه علينا. قام مسك من قبل الأمن العسكري. غاب زوجي تقريبا 3/4 الساعة. دق على الموبايل، ما كان يرد علي. بعدين ما لقيت إلا أمن دق علي الباب. كنت أنا بالبيت أنا وأطفالي. دقوا علي الباب، بقى قالوا لي إنه بدهم يفوتوا يفتشوا. قلت لهم شو السبب؟ قال بلا سبب. بقى فاتوا فتشوا لي البيت كله، نكتوا الأغراض، وهي ما عرفت عشان يفتشوا. طلعوا عم يفتشوا على مصاري أو دولارات وهيك شيء. ما لقوا شيء عندي بالبيت. قالوا لي البسي ونزلي معنا.
هاتي الأولاد وانزلي. قلت له خير شي في شي؟ قال لي لا ما في شي، شغلتك ساعة وراجعة أنت على البيت. Shortly after her arrest, Rasha learned of her husband's death due to continuous torture and medical neglect. بعد تقريبا ب20/7 كنت عم دق لبيت حماية عم بطمن على الأولاد وعلى زوجي كيف وضعه بعدرا، عم بيقولوا لي إنه زوجك توفى. قلت لهم شلون توفى؟ قال توفى من كتر الضرب والتعذيب اللي صار عليه بالفرع، توفى. Rasha's story, like many others, highlights the brutal conditions in Syrian prisons, where systemic torture, medical neglect, and psychological abuse have claimed countless lives. A report by the Association of Detainees and Missing Persons in Saydnaya prison exposes the brutal practices of the Assad regime within its prisons and military hospitals, highlighting the role of Tishreen Military Hospital in executing and concealing detainees. The report reveals a systematic operation to kill detainees and bury them in mass graves, often with the involvement of doctors who either participated in the killings or helped cover them up. Torture, mass executions, and even murder in military hospitals were carried out under the guise of medical treatment. Yaman Rida, a volunteer with the Association of Detainees and Missing Persons in Saydnaya prison, guided us on a visit to Baghdad Bridge Cemetery. This site holds the remains of thousands of detainees who perished under torture or succumbed to disease, buried in deep trenches with plastic bags stacked one atop another. This land serves not merely as a cemetery, but as a chilling testament to one of the most heinous crimes of our era. مقبرة جسر بغداد تم إنشائها عام 2015 أو 2016 هكذا، يدفنوا فيها الأموات اللي كانوا يطلعوا من المعتقلات وتحت التعذيب وتحت الضرب، أو كان تحت الأمراض، لأنه كان في كتير أمراض داخل السجون، إن كان مرض السل أو مرض رئوي، كانوا يجوا يدفنوهم هون. يتم الدفن عن طريق سيارة براد، يجيبوا المعتقلين من السجن عشرات أحيانا مئات، يتم الدفن داخل خندق أو سرداب. إنه هذا السرداب معمر بعد العام 2018 عمار. قبل عام 2018 كان خندق يتم الحفر عمق 8 أمتار والعرض متر. هون صار في خنادق معمرة وفوق منها حجار اسمنت يحطوها بعدين يطمروا فوق منها تراب. هون مقبرة كبيرة تضم آلاف المعتقلين الذين فارقوا الحياة، وهي عبارة عن ما يقارب 6000 متر مربع. بعد عام 2018 صار السجين اللي يموت بالسجن يتحول على مشفى تشرين أو المشافي الحكومية، يشخصوا حالة الوفاة وبعدين يحطوه بكيس ومع عليه الرقم والاسم ويجوا يدفنوهم هون. يعني هي هون في اشلاء الاكياس، تمام، بتدل على هذا الشيء. طبعا الاكياس كلها تحت التراب، يعني ما فينا هلا نطالع شيء، وهي الخنادق كان تندفن داخلها الجثث. Since the Syrian revolution outbreak, mass graves have become one of the most harrowing symbols of the regime's brutality. Across cities like Homs, the killing began in the streets before transitioning to systematic burials. Initially, some of these graves held victims of street violence, but soon they became repositories for detainees killed through torture or execution. These graves are not merely burial sites, but enduring markers of the regime's savagery and its inhumane treatment of its citizens. نحن بلشنا بالدفن بداية الثورة ب 15/3/2011. كانت الوفيات تيجي من الشوارع، من كان قنص وإن كان قواس وإن كان قتل وإن كان غايات تارات كذا، صرنا ندفن فيهم. بعدها بالشهر 11 2012 صار الدفن يجينا عن طريق مشفى العسكري، عن طريق يجيبوا له من مصادر، إن كان من فروع أمنية وإن كان من شوارع وكذا، ويجيبوا لنا هون ندفنهم. يعني الجثث كانت تجي بحافظات ندفنها، إن كانت مفسخة تندفن بحافظة، وإن كانت ما مفسخة كنا نكفنها إذا ما مكفنة ونصلي عليها ونغسلها وندفنها. الأسماء المتوفاين كان يجينا شيء برمز وشيء باسم، بعدين بطلوا يعطوني الاسم،
كله برموز، لأنه كنت بلغ الأهالي إنه توفى ابنكم كذا، ما عاد يرضوا يعطوني إنه الاسم، يعطوني رمز. This cemetery became the final resting place for more than 7,000 prisoners, some identified and others buried under mere codes and numbers. Their stories remain buried beneath the soil, concealed by the system that sought to erase their identities. We accompanied the Syrian civil defense team, known as the White Helmets, who were tasked with recovering bodies found by locals or abandoned along roadsides. هلا تلقينا بلاغ عن وجود 3 بقايا بشرية، يعتقد انه هياكل عظمية ل3 بقايا 3 اشخاص بدمر. الاهالي رجعوا على بيتهم، على روايتهم ان النظام قتل هذول 3 اشخاص ودفنهم بنفس البيت. فالاهالي مطالعين الجثث 3، الهياكل العظمية 3، وهلا المخفر عم يتصل بينا مشان نروح نستجيب. نحن هلا متواجدين بمشروع دمار. هاي الحفرة كان فيها متواجد فيها 3 اشخاص، قام المدنيين بانتشالهم من هون من تحت. هاي الأكياس 1 2 وهذا الثالث هون. هلا نحن رح كالعادة رح نحاول نشكل الهياكل، نعرف كم واحد هن، نحاول نقدر أعمارهم، يعني نحاول نقدر شو حصل شو صار، ذكر أنثى، ونعبي تقرير عن المكان وعن كل شيء، نوصف كل شيء عم نشوفه مع الثياب، كيف حالة الدفن، الاتجاهات، كلها رح نذكرها بالتقرير. وكمان رح نجيب الهياكل رح نجيبهم على مركز الاستعراف. نقوم الآن بأخذ عينة من إحدى العظام التي كانت موجودة على طريق المطار. The team precisely gathers all evidence related to the bodies, including clothing and distinctive markers, to assist in the identification of the victims later. يعني هلا انت مثلا لو جيتني على جثه من 5 سنين، نحن متعاملين معها، كل التفاصيل موجوده، الصوره اذا كان في صوره، اذا كان في علامه مميزه، اذا كان في لبس، لون اللبس، انواع اللبس، اذا كان في هويه، اذا كان في مسبحه، اذا كان في نظارات، اي شيء نحن بنوثقه، لانه هذا ممكن يكون يعني ادله، ممكن يكون تحديد هويه، ممكن حتى لو سن، حتى لو حدا مركب سن بهذا المكان او بهذا المكان، او سن فضه او سن ذهب، كمان بنوثقه، لانه هذا كمان ممكن يكون هويه. Despite their efforts, the process of exhuming and identifying the bodies faces immense challenges, especially with the absence of a centralized body to consolidate the information. فنحن حاليا كدفاع مدني عم نحاول نوثق، يعني نشتغل حسب البروتوكول اللي تعلمنا عليه وتدربنا عليه، بس نحن بنريد يكون في جسم وطني واحد بكل سوريا، ليكون كل هالداتا والمعلومات عم تروح لعند مركز واحد، مركز وطني بيضم كل الجهات اللي عم تشتغل، إن كان جهات حكومية أو جهات منظمات مجتمع مدني أو غيرهم، لحتى نحن نبلش بهذا الملف. The role of the civil defense is limited to identifying and documenting mass graves. Excavating these graves requires specialized teams with broader capabilities. حاليا عم نحكي على مستوى سوريا، اجانا اكثر من 50 مقبره جماعيه، نداءات، بلاغات عن مقابر جماعيه. Although mass graves are widespread across Syria, a grim reminder of the executions carried out by regime forces, the White Helmets' resources remain insufficient to meet the urgent need for specialized teams to recover and identify the bodies. نحن متلقين تدريب تقني طويل، نحن 2 بالدفاع المدني، 2 تلقينا تدريب خارجي، ولكن اللي عم يشتغلوا على الملف هذا حاليا 40 شخص مدربين تدريب قصير بسبب الحالة الطارئة، نحن قمنا بتدريبهم. While mass graves stand as silent witnesses to the darkest chapters of Syria's history, the scars of those crimes remain vivid in the hearts of families who lost their loved ones. Each grave tells a story, and each victim leaves behind a family grieving their absence. In Sakba, east of Damascus, we met a family that lost 4 of its sons during the revolution.
Between sniper fire from regime forces and abductions by its troops, the fate of some remains unknown to this day. For this family, like countless Syrian families, sorrow has become a constant companion. والله كانت حياتنا حلوة على حياة أولادي، كانت حياتنا حلوة وجمعاتنا حلوة وعاداتنا حلوة، بس بعد أولادي لا خالصين. والله بعد أولادي ما في نهار رياحة، ما في إلا البكي والوجع والضعف والهم والغم. هي حياتنا بجحيم والله. يعني بالنسبة إلنا أنا ولا الحاجة يعني 4-5 أولاد اللي راحوا، شو بدها تكون يعني شو البسطة اللي بدنا ننبسطه بعد ما راحوا الأولاد؟ يعني شو المقابل اللي نقدر نبسط حالنا ولا ننسى؟ في شي نسينا بقى؟ أي زلمة منكم لا سمح الله صاير معه مثل ما صاير معنا بينسى شي؟ ما قدران ينسى. طلع بالصورة ونتذكر أعماله الله يرحمه. أجا بدها أمه تروح مشوار من هون لراس الطريق لازم واحد يمشي باخدك بالسيارة. In Syria, where pain has written long chapters of oppression and loss, surviving families hold on to hope for a day when justice will prevail. A day when the blood-stained hands will be held accountable, and the nation will begin a new chapter of dignity and humanity, where a life of fairness and peace will be a shared right for all.